السلام عليكم. اليوم إن شاء الله تعالى غادي نخدمو، on va étudier la pyramide d'Abraham Maslow. Abraham Maslow دار لنا واحد il a fait une étude basée sur l'observation pour identifier et faire classer les besoins humains en catégories selon la nécessité et dans un ordre hiérarchique. Les besoins ou bien les classes des besoins sont de nombre 5. C'est les besoins physiological needs ou bien les besoins physiologiques, safety needs, les besoins de sécurité ou bien de protection, belonging needs, ce sont les besoins d'appartenance, et les esteem needs ou bien les besoins d'estime, et self-actualization اللي هي l'accomplissement bien l'autocomplissement et l'épanouissement. Donc هادو هما les 5 niveaux ou bien les 5 classes ديال les besoins selon Abraham Maslow. Bien évidemment, les besoins ont été classés. Il y a plusieurs quand même modèles qui prend en considération les besoins de l'homme dans un ordre d'importance et de nécessité, qui ne sont pas vraiment loin de ce que Abraham Maslow a fait, mais bien évidemment, il y a des particularités qu'on va étudier au fur et à mesure selon du modèle d'Abraham Maslow. Donc, à titre d'exemple, donc on avait réparti les besoins de l'être humain en trois catégories. On dit les besoins primaires, les besoins secondaires et les besoins tertiaires. Aussi, on peut dire qu'il y a les besoins, ou bien ce qu'on appelle le minimum vital physiologique, comme un minimum obligatoire pour la survie de la personne, de l'être humain, que Abraham Maslow a l'intégré dans la base du pyramide sous forme de physiological ou bien les besoins de base physiologique. Il y a un minimum vital psychologique. Il y a une partie, par exemple, une partie ici, une partie dans la deuxième partie. De toute façon, il y a une troisième ou bien un troisième niveau qui est le confort qui est réparti un petit peu entre les trois dernières catégories chez Abraham Maslow. Mais avant tout, qui est Abraham Maslow? C'est Abraham Harold Maslow, né en 1908 حتى 1970, donc c'est 62 ans, ou bien 62, في New York, Brooklyn. C'était un professeur, est un psychologue américain, bien évidemment. Donc, elle a traité les années 40 le sujet ديال les besoins de l'être humain. اللي هذه خلاصة بالنسبة لل pyramide خلاصة، mais هو عنده étude ديال les besoins و surtout la motivation, surtout a theory of human motivation، هي la théorie de la motivation humaine. يعني كل personne كاين عنده ses propres motivations, donc les personnes sont pas les mêmes. Donc حتى المسألة ديال هاد les catégories اللي درنا مرتبطة حتى ب la personne elle-même. على أي بالنسبة ل entre parenthèses, Maslow n'a jamais évoqué ou bien dit une pyramide. Pyramide, l'utilisation du terme ou bien la forme pyramidale جات après. Il a parlé هو على la hiérarchie التراتبية ديال هاد les besoins ديال الحاجيات ديال الإنسان. Mais il n'a jamais parlé du pyramide. Pyramide كيف ما قلنا جات من بعد. Donc هادو هما les besoins وكل bien sûr كل niveau كاين فيه plusieurs besoins. Donc نقولوا les besoins psychologiques ماشي besoin وحده, donc plusieurs besoins. Donc on va détailler هادو au fur et à mesure. Donc غير بغينا نعرفوا شكون هو ماسلو. D'origine هو c'est pas un Américain, هو l'Ukrainien, يعني هو من اوكرانيا، من كييف. ومن بعد يعني هاجروا، يعني والدي هاجروا les États-Unis الى اخره، نيويورك، بروكلين، تما فين زاد، تما فين قرا الى اخره. وكان استاذ في مجموعه من الجامعات، ولا النظرية ديالو يعني تاثر بها عدد كبير من حتى مفكرين و les managers، ولات une base surtout في les années يعني 50، 60، 70، حتى حاليا مازال pyramide ماسلو. الناس في ال management مازال تيخدموا ب les pyramides، تيخدموا ب les besoins cités par ابراهام ماسلو. غنعاودو نرجعو عاوتاني باش نتكلموا على، لان كاين critique على هاد les besoins ماسلو، قال بزاف ديال الهضره، ولكن ما غندخلوش في les détails ديال les critiques اكثر من القياس، لان بالنسبة لينا حنا بغينا نعرفوا فقط نعرفوا بهاد l'étude ou bien هاد الموديل. لكن غنعرفوا نرجعوا فيما بعد نشوفوا الخلفية ديال ابراهام ماسلو. وهذا علاش قلت بانه هو مهاجر، على عاش في الميريكان، يعني خلاق في الميريكان، وهو من يعني يهودي. وغادي نسد القوس، من بعد غادي نرجعوا باش نفهموا بعض الامور. Donc ال besoin الاولى، يعني les besoins de base، هما هادو physiological needs ou bien les besoins de base، هما واحد des besoins qui sont nécessaires, c'est pas غير nécessaire, obligatoire، بحال breathing، يعني التنفس. اش غادي نقولوا؟ غنقولوا هذا ضروري، اجباري، شي حاجة من مرتبطة بالانسان، ما كايناش ما كاينش الانسان، ما كاينش حياة بلا تنفس. طبعا كاين هاد les besoins ماشي كلهم بنفس الدرجه، ولكن كلهم مهمين لدرجة كبيرة بحيث كيقدروا affecter يريسكيو la vie de la personne. Donc منهم قلنا la respiration. La respiration، الانسان ما يمكنليش يفوت مثلا 3، 4، 5 ديال الدقائق، صافي وغيجي في كوما، ومن بعد غادي يتوفى. Donc شي حاجة nécessaire. كاين عندنا من بعد la respiration كاين ال water، يعني l'eau، خاص يشرب. شحال قد الانسان يصبر بلا ماء؟ غنقولوا في de bonnes conditions une semaine، même pas، ولا كانوا des conditions صعاب قل من une semaine. بالنسبة للاكل، شحال غادي يقدر يبقى بلا اكل؟ 4 سيمانات، شهر. Donc هادو des éléments اللي مرتبطين ب la vie ديال la personne. قلنا مثلا respiration، nourriture، logement، confort، sexualité، sommeil، repos، activité، propreté، هادو كلهم ضروريين. انسان، تخيل معايا انسان بغيتي تعاقبو ما كتخليش ينعس نهار، يومين، 3 ايام، غادي ينهار وغادي يقدر يغيب وقد يقدر يموت الى اخره. Donc هاد les besoins هادو اللي كما قلنا ce sont des besoins de survie relatifs à la nature humaine. هاد الشيء هذا، انسان تيحتاج انه ياكل، يحتاج انه يشرب، تيحتاج انه يتسارح، تيحتاج واحد l'activité، تيحتاج النظافه، ما يمكنش الانسان يعيش بلا نظافه. المهم هاد le niveau هذا il est indispensable pour la survie de la personne، وكلنا كنتشاركوا فيه. بالنسبة لل deuxième niveau هما les besoins de sécurité، بين قوسين. دائما ابراهام ماسلو كيقول لك ما يمكنلكش دوز من مستوى لمستوى الا تحقق هذاك المستوى. مثلا الى المستوى مثلا les besoins de base، bien les besoins physiologiques، ما تحقوش، ما يمكنلكش تقول راه عاطي الانسان خدمة ومثلا كاينه sécurité الى اخره، c'est-à-dire ندوزو لل besoin de sécurité، يقول لك non. الا ما كانش، كنشوفو حنا le niveau inférieur satisfait، OK، on remonte en hiérarchie. وهذا الشيء علاش سماه la hiérarchie. وهذا من بين الامور اللي دارت عليها مجموعة ديال les critiques، لان surtout بالنسبة les trois besoins ديال ممكن تسبق وحده على وحده الى اخره. ممكن هاد التراتبيه ولا la hiérarchie ما تكونش دائما بهذا الشكل هذا، وتكون بشكل مختلف، او تكون عند ناس كل واحد على حساب الظروف، على حساب مجموعة ديال الامور تقدر تكون مختلفه. مسالة اخرى هو ان هاد l'étude كلها elle a été basée sur l'observation des conditions اللي داروا فيها les observations، mais ils ne sont pas vraiment، on doit se permettre de poser la question: est-ce que vraiment les conditions lesquelles a été effectuée l'étude permet de faire généraliser les résultats des observations؟ هذا المجتمع اللي فيه بواحد الثقافة، بواحد الفكر، بواحد مجموعة ديال الأمور، واش غنهزو هادشي هذا كله ونديوه لأي بلاصة؟ طبعا كل مكان كاين عنده des particularités. وهادو هما قلنا من بين المؤاخذات وال critiques اللي دارت على l'étude ديال ابراهام ماسلو. Donc نرجعو لل deuxième niveau اللي هو les besoins de sécurité. نقولوا security of body، employment، resources، morality، family، health، property. Donc هادو des besoins sont nécessaires. كاينين ثلاثة ديال les besoins بالنسبة les besoins de sécurité باش الانسان يحس بانه safe، بانه protégé، ما كاين حتى شي risque. Donc كاين ثلاثة ديال les niveaux: كاين la protection ou bien la sécurité physique، sécurité mentale et morale. ثلاثة ديال les types ديال ال sécurité. Donc هذه تجي كدرجه ثانيه، مثلا contre la violence، les agressions. الانسان تيخص تكون عنده stabilité familiale، sécurité d'emploi. الانسان الا ما كانش، مثلا supposons كاين واحد السيد خدام في واحد l'entreprise كتشوفها il a le droit de baisser les rideaux. هاد الشخص هذا كاين عنده des responsabilités، كاين عنده charge، une famille. ما تنتظرش منه غيدير لك شي ابداع، غيدير شي حاجه، لان الدماغ ديالو، الشغل الشاغل ديالو في هذاك الوقت هو في هاد ال besoin هادي اللي كيشوف فيها قريب تمشي ليه. كاين عنده اتصالات، يشوف شركات اخرين، ممكن يخدم، يقلب النشاط ديالو الى اخره. Donc هاد le niveau هذا، surtout ال niveau 1 وال niveau 2، تيكون بواحد القدر كبير من الاهميه، لان هادو هما الضروريات، هادو هما الضروريات للانسان الاولى pour survivre، اللي هي les besoins physiologiques، والثاني اللي هي sécurité. هادو ce sont des besoins nécessaires، الاولى pour survivre، الثانية pour vivre، باش تعيش بواحد اقل، يعني واحد المستوى يعني اقل، يعني واحد ال minimum اللي غيخليك تعيش. Donc قلنا stabilité familiale، sécurité d'emploi، sécurité de revenu et des ressources، santé. الانسان ما يحس براسو بانه بحال مثلا، يعني غنفتح قوس، حاليا كاين الكوفيد 19، العالم كله ما بقى خدمه، ما بقى لعب، ما بقى كره، ما بقى والو. علاش؟ لانه ولا la santé publique ولا santé de la personne en question. يعني علاش؟ لان هاد le niveau هذا اهم من autre chose. كلشي تاخر، تاخرت الكره، تاخر الفن، حتى من الصلاة حيدت الجماعه. الصلاة اللي ما كتسقطش الا بالجنون سقطات بفتوى ديال الذين افتوا، سقطات الصلاة ديال الجماعه، ولكن ما سقطاتش الصلاة كلها. علاش؟ لان كاين santé، لان les besoins de sécurité sont des besoins indispensables pour vivre. Donc كاين des priorités. وهذا من بين الاختلافات اللي بالنسبة les critiques بالنسبة لل classement ديال ال besoins. Donc كاين la dépendance، الانسان كيحس بانه كينتمي لواحد المجموعة معينه، اسره ولا فريق او الى اخره. Donc l'ordre، donc on doit avoir l'ordre. الا شفنا مثلا، نعاود نرجع لكوفيد 19، شفنا مثلا جميع الدول تدير واحد l'ordre، الناس ما يخرجوش، ما يتحركوش الى اخره. Donc تيكون واحد النظام، واحد l'ordre. Les besoins d'appartenance هما تيجيو في المستوى الثالث، هما belonging، l'appartenance، friendship، family، sexual intimacy. Donc هما ce sont des besoins liés des groupes، d'autres personnes، d'autres groupes، société الى اخره. Donc الانسان تيخدم في واحد الشركه، donc تيخصو يحس بالانتماء لهذاك البلاصه. Je me rappelle très bien، واحد المره كان عندي واحد l'entretien مع un directeur général d'une multinationale المهم شركة كبيرة، يعني je vais pas citer le nom. الشركة عندها واحد اللوغو، وهذيك l'entreprise كاين عندها واحد ال culture d'entreprise، وربما غيجي عندنا شي فرصة اننا ندويو على c'est quoi ال culture d'entreprise الى اخره. ف كيقول، يعني قال لي بحال هكذا، قال لي هذا اللوغو ديال l'entreprise، الناس اللي خدامين، يعني les employés كاملين، ولاو تيقولوا بان في بلاصه الشكل ديال القلب ديالنا ولا الشكل ديال هذاك اللوغو، يعني من كثره الانتماء ديال هذيك l'entreprise اللي عندها l'entreprise تتهتم بهم الى اخره. Donc هذا هو l'appartenance اللي تندوي عليه بالنسبه للفرقه ديال كره القدم، واحد حي، عائله، دوله، مجموعه لغويه الى اخره. Donc اي مجموعه، donc هذا بصفه عامه. Donc كاين الانسان كيحس بالانتماء، والانتماء هذا من قديم الزمان الانسان تيقلب عليه، وبالنسبه ليا هذا ضروري، ماشي شي حاجه كماليه، لان غادي نعاودو نرجعو، كاينين الناس اللي تاثروا بزاف ب ابراهام ماسلو، منهم الواحد اللي كان في ال génération ديالو اللي هو دوغلاس ماغريغور اللي دار la théorie ديال X Y XY، هو اللي غادي يكون الحصه الجايه ان شاء الله غادي تكون على ماغريغور. ماغريغور شنو قال؟ قال لك la personne كاين X وكاين Y. Donc X هو la personne اللي تي يهتم فقط بالنسبه la satisfaction ديال les besoins ديالو بجوج، يعني les besoins de base، يعني physiologique و ال safety ou bien sécurité، صافي. الاخرين بالنسبه ل Y هو اللي il est motivé الى اخره. Mais هذا رايي ديالي المتواضع. بالنسبه لي هاد l'appartenance هو عند كلشي، عند X وعند Y. وملي غادي نمشيو نشوفو الموديل ديال ماغريغور غادي نعاودو نناقشو هادشي. Donc بالنسبه هنا يعني friendship، انسان تكون عندك، تكون مقوم المجتمع، علاقات مع الناس، علاقه ديالو مع donc العائله، مع الاشخاص الى اخره. Donc هنا كاين جوج ديال les créneaux، les deux créneaux، كاين besoin de propriété et besoin d'appartenance. كاين besoin de propriété و besoin d'appartenance هي وحده، ان كتحس بان انت كتاثر في هذا المجتمع، وبان عندك si vous voulez bien capacité de jouissance. والمستوى الثاني besoin d'appartenance هو كتحس بانك انت جزء من هذاك المجتمع. Donc الاول انك كتملك شي حاجه، كاين عندك تاثير، كاين عندك واحد الشراكه في ذاك المجتمع. ملي تنقول مجتمع يعني يكون صغير، يكون كبير، يعني تكون دوله، تكون امه، تكون وحده لغويه، تكون منطقه جغرافيه، تكون شركه، مؤسسه الى اخره. Donc نقول واحد l'unité، entité. Donc والثانيه اللي هي besoin d'appartenance هو كتكون من هذاك يعني جزء كيخول لك. مثلا قلنا بالنسبه les choses، اي حاجه كتحس بان كاين عندك تاثير وعندك حق فيها. Des événements، دار مثلا واحد مثلا ملتقى ثقافي في منطقتك الى اخره، فكتحس بان هذاك الملتقى منك وبانك انت جزء منه. Donc besoin، ولكن بالنسبه لهذا le pouvoir sur l'extérieur الى اخره، هادو تيحتاجوا حتى la personne تيكون عنده واحد التاثير، حتى الشخصيه ديال الانسان كتلعب واحد الدور، غيكونوا هما بدرجات متفاوته مما لا شك فيه. وبالنسبه للاخر l'amour، l'affection، l'acceptance، يعني تكون مقبول، des relations، لان كاين الانسان اللي كيقدر يكون منبوذ في واحد المجموعه، فكيف غادي يحس الانسان؟ طبعا غادي يقلب على مجموعه اخرى اللي غادي يكون مقبول فيها. وإلا كان هذيك المجموعة هي اللي كاينة وما عنده فين غادي يمشي، donc كيف غادي يكون؟ Donc غادي يكون عنده manque ديال هاد l'appartenance. واحد la personne ملي كيحس براسو بانه ماشي جزء من هذاك المكان، ما غادي يعطي والو، الا عطى غيعطي واحد ال minimum فقط. ما عنده ما كيحس بان المجتمع، بحال مثلا واحد الشخص، غنرجعوا لكوفيد 19، الشخص كيحس براسو في واحد المجتمع بانه ما عنده حتى شي ما عند لا ماشي جزء من المجتمع، donc ما غاديش يهتم بهذا المجتمع هذا، ويقدر يقلب على اي حاجه انه ياثر négativement على هذا المجتمع. Donc بين قوسين، بالنسبه حنا استرسلنا في الحديث على les besoins، هادشي هذا لمن موجه اصلا؟ Donc au fur et à mesure نبداو نناقشو ماشي غير les besoins ولكن l'étude علاش دارات و les critiques ديالها. لمن دارت؟ المجموعه ديال الفاعلين، ماشي الواحد. دارت هذاك ال cible المستهدف، غنقولوا l'employé، باش تنقولوا ليه انت les besoins ديالك، وتنقولها l'employeur، كنقول ليه رد البال، راه الناس ماشي كتعطي غير واحد ال salaire باش ياكل ويجيك غدا يخدم صافي، راه كاين عنده des motivations كيف ما شفنا حنا في الاول. يعني هاد سميتو هاد les besoins ديال ماسلو راه هما à l'origine واحد l'étude كبيره اللي كتكلم على la théorie des motivations ديال l'homme، ديال la personne. Donc هادو les besoins واحد la partie منهم. Donc ثم الجميع الشركاء والفاعلين تنقول معاهما les needs، les besoins ديال la personne، وكل واحد تيخصو يعمل على باش ان نعاونو هاد la personne باش ي satisfait les besoins ديالو. Bon، l'étude كلها كيف جات؟ شنو هي الخلفيه ديال ابراهام ماسلو؟ كنعرفوا بان ابراهام ماسلو زاد قلنا في 1908، مات في 70، يعني 62 عام، يعني مات باقي على عين. قلنا l'étude دارت à base d'observation، تيشوف الناس خدامين، شنو هما les ambitions ديالهم، شنو هما les motivations ديالهم، الى اخره. فالوقت اللي خلق فيه ماسلو، شنو هو la pensée اللي كاينه l'époque؟ تنعرفوا كانت la révolution industrielle الاولى تقريبا في 1700، الاواخر ديال القرن 18، يعني 1770، 1760، 1780. ما كايناش une date، لان كنقولوا révolution ما كايناش une date، révolution واحد la période. نقولوا اواخر ديال 1700 والبدايه ديال 1800. بدات في انجلترا، من بعد غادت مباشره، يعني انجلترا، المانيا، بحكم التقارب الجيوغرافي، ومن بعد كانت الولايات المتحده الامريكيه، هادو اللي عاد من بعد غادا تبدا تشمل هادشي هذا الناس. لكن في الاول، في البدايه، يعني في انجلترا وفي المانيا كانت هذا كان خلق واحد التغير جذري في التكوين ديال المجتمع، كيف ما كنشوفوا دابا حاليا شنو هو الانترنت دار وشنو هو التليفون دار. في الاول علاش قلنا ال critique ديال ماسلو بالنسبه les besoins؟ واش نديرو les besoins نحسبوها مع les besoins de base ولا نحسبوها مع les besoins de sécurité ولا appartenance الى اخره؟ ماشي انا اللي تنقول هادشي هذا، كاين ناس مفكرين وعلماء اللي كيقول. حنا عندنا راي متواضع حنا غنقولو دابا. في الاول ملي بان التليفون، التليفون كان شي حاجه ماشي غير كماليه، اكثر من الكماليه. كاين الناس اللي عنده التليفون ما صونا عليه حتى واحد شهر، donc شي حاجه زايده شويه. بدا il a quand même commencé à trouver du place. الان التليفون اش غنقدروا نقولوا؟ كماليه، الصباح ضروري. فين غنحطوه؟ L'appartenance؟ Non. غنحطوه في les besoins sécurité؟ غنحطوه في les besoins de base؟ Bon، ممكن تقول ce sont pas des besoins de base، لان ممكن تعيش بلا تليفون، ولكن vraiment كاينين الناس. ما يعيش بلا تليفون. Bon, حنا نقولوا sont des besoins de sécurité par exemple. غير بغينا عطينا les exemples بان كاينين des besoins تيكونوا في الاول ماشي nécessaires، من بعد تيوليو obligatoires، وهذا تيختلف من منطقة لمنطقه. كاينين الناس اللي مازال ما دخلش عندهم التليفون، واخا تعطيه التليفون ما عندهم يدير به. غادي يمشيو عندنا في l'Afrique، تعطيه التليفون ما عنده ما يدير به، حتى حد ما كيعيط ليه في التليفون، ما تعطيه الانترنت مع حتى التلفازه ما عارفاش وما باغيش يعرف. Donc هاد les besoins كتحكم فيها مجموعة ديال الظروف، مجموعة ديال الامور، ماشي غير حاجة وحده. قلنا فملي ولات l'entreprise و surtout ولاو des يعني غادي نشرح les machines vapeur و les moteurs explosifs، utilisation ديال ال bois، charbon الى اخره. Donc هذا اشنو عطى؟ ولا تيعطينا une production de masse، réduction ديال le coût، l'offre طلع، plutôt la demande طلع. ملي la demande تيطلع لان le coût هبط، ولات عندنا les moyens de transport كترو، لان ولاو عندنا les moteurs الى اخره. Donc ولات الحاجة الانتاج اكثر، فولا l'ouvrier à l'époque ولا بحال une machine، il a été avait considéré comme une machine. وراكم عارفين l'histoire ديال la pendule magique، يعني الانسان تيفيكسي هذاك ال manager une production، وحتى تتكمل la production عاد هو اللي كيحبس هذيك المكانة الساعه. يعني normalement يعني تخدم 12، 14، 16، 18 ساعه، بل اكثر من هذا. Des entreprises اللي كانوا دايرين des foyers، دايرين غير des cellules بحال هكا، و تيديروا des groupes، الناس ساكنة تما وخدامه تما comme des machines. بل اكثر من هذا، مثلا في المانيا كان البطاطا واحد الوقت كانت كتعطى غير les pigs، كتعطاش لبنادم، ولا كيديروا واحد برميل هكا، baril دا شنو هو، عامر بطاطا والماء، والعمال من الخدمة من سميتو من les ateliers تيدوزو تما، تيعطيوهم بطاطا ولا جوج ولا ثلاثة مسلوقين comme ça وشوية ديال الماء، وهذا شي طرف ديال الخبز ولا شنو هو. هذه هي الماكلة ديالهم، هذا هو الخلاص ديالهم. ما بغيتش نتكلم على ال Chinese اللي على اين. Donc ولا واحد mode de vie جديد، وشفنا كان critique على هادشي هذا، يعني la machinitisation de l'homme. وشفنا فيلم ديال غيرو، يعني على حنا نعطيو غير اشاره، الفيلم ديال les temps modernes ديال شارلي شابلان، غتشوفوا بان la personne ولا comme une machine، حتى من كثرة انه كيدير واحد l'opération. وهنا غادي ندخلوا لواحد شي حاجة اخرى، يعني ملي كتكون l'opération réduite بحال هكا، كتولي الدماغ ما كتولي يعني la spontanéité اللي خدامه الى اخره، والدماغ تيخصو واحد المدة عاد باش تيعاود يترافريشا، عاد باش تعاود ترجع ل 100% ديالك. Bon، تيخصو واحد المدة وهو غادي عاد باش رجع لداك المشية normale ديالو. Donc هذا كان critique، كان فيلم ولكن critique، وباقي الان يعني مازال الناس تشوف الفيلم لان باقي صحيح هادشي هذا. على les conditions تبدلوا، ما بقاوش كما كانوا، ولكن على ان فماسلو جا باش تيكريتيكي حتى هو ب la manière ديالو الاوضاع اللي كانت في انجلترا وفي المانيا، ومن بعد غتولي في la France الى اخره، وفي بلايص اخرين، باش كتقول للناس ها les besoins ديال الناس، ماشي les besoins de survie et de vivre، ولكن d'exister avec dignité، avec respect. الناس راه عندهم، كل واحد عنده، ماشي غير انت لحقاش لسبب من الاسباب كنتي فوق غادي عندك هذوك les besoins مرتبطين فقط بك انت. Non، les besoins مرتبطين، انت انسان، مرتبطين بالانسان كامل. Donc هذا بالنسبة les و les managers، يعني خدموا بهاد la méthode هادي، بهاد l'étude هادي، باش يعني كل كيشوفوا les motivations ديال chaque personne، وكيحاولوا يساعدوا كل personne على حسب les motivations ديالو، حسب ال potentiel ديالو، حسب les connaissances، على حسب اش كيعرف يدير الى اخره، باش تيساعدوه. وهذا الموديل هذا راه مازال خدام، يعني. Donc غادي ندوزو les besoins d'estime. Les besoins d'estime تيجيو في الرابع، اللي هما self esteem، confidence، achievement، respect. يعني self esteem يعني l'auto estime، confidence يعني الثقة في النفس، achievement يعني تكمل واحد العمل ديالك ديرو، respect الاحترام. Donc هنا كاين جوج ديال les créneaux، bien جوج ديال les volets. كاين besoin d'estime de la part des autres et besoin d'estime de soi. يعني وحده من الناس كاين la reconnaissance و l'estime من الناس اخرين، وعادة الثانية الشخص نفسه هو يعني هو تيقدر نفسه، تكون عنده ثقة في نفسه، تيكون راضي، يعني الرضا بالضبط. هذا هو le terme اللي بغيت نقلب عليه، يعني الرضا ديال الشخص على نفسه. Donc قلنا appréciation venant des autres، reconnaissance، bonne réputation، importance، dignité، influence، attention. يعني attention يعني الناس يعني كي يثير الاهتمام، ها ماشي attention، يعني يثير الاهتمام. Besoin الاخرى هي sentiment d'être utile، بانه كيحس بانه هو راه est là pour quelque chose، valorisé، autonome، indépendant. يعني indépendant، autonome، c'est presque la même chose. Donc évaluation adéquate الى اخره. هادشي هذا كيحتاج بالطبع كيحتاج واحد المجهود، يعني راه كل مستوى من المستويات كيحتاج واحد المجهود pour le satisfaire. تحتاج des compétences، تحتاج la motivation. دائما ما تنساوش بان la base ديال l'étude، c'est la motivation. Donc والخامسه اللي هي l'accomplissement ou bien l'autocomplissement، كاين اللي كيقول l'épanouissement، donc c'est la même chose. C'est moralité، créativité، spontanéité، acceptance. Donc هذا هو مستوى خامس. بالنسبة الماسلو كيقول لك خصك تدرج شي يسمى la hiérarchique hierarchy، يعني la hiérarchie يعني وحده تراتبيه. لكن بالنسبة للناس اللي داروا critique ماشي شرط، خصوصا بالنسبة لهاد الثلاثة الاخرين، يعني l'appartenance و l'estime و l'accomplissement، ممكن دوز من مستوى لمستوى ولو ما يكونش 100%، وما عمرهم غادي يكونوا، surtout بالنسبة les trois derniers، ما غاديش يكونوا كلهم 100%. ولكن les obligatoires الاول والثاني هما يعني خصهم يكون. Donc تيقول لك الا مثلا الاول، مثلا les besoins de base مثلا à 90%، ومثلا les besoins de sécurité مثلا 80. ما كاينش شي مجتمع اللي ما كاينش فيه le risque، ما يمكنش تكون 100%. Donc المستوى الثالث مثلا 60، 70%، et ainsi de suite. Donc ممكن تكون satisfaction partielle ودوز المستوى الاخر sans problème. Donc بالنسبة l'auto سميتو l'auto accomplissement، هذه تحتاج المجهود عاوتاني ديال الشخص. شنو كاين عندنا هنا؟ تيخص يكون هنا ال besoin d'étudier، يعني développer les connaissances de la personne، des compétences، etc. Donc هادو sont des besoins مرتبطين ب la personne، ولكن في نفس الوقت خاص اللي غادي يفتح لك الباب. عاوتاني كاين مبادرة ديال la personne هو elle-même، وعاد كاين مبادرة ديال l'environnement. هاد les besoins كلهم راهم مرتبطين بجوج، ماشي ب un seul. راه تنقولوا seul Dieu est self-subsistant، c'est-à-dire celui qui n'a besoin que de lui pour être. مع ذلك كنا محتاجين لبعضياتنا. Donc capacité de percevoir la réalité et de résoudre les problèmes، c'est la méthodologie، c'est une conception comment résoudre les problèmes. Pour résoudre le problème، donc il y a des procédures، des process الى اخره. Besoin d'étudier، apprendre toujours، on doit toujours apprendre، développer ses compétences، on a parlé. Donc les choses، les extrants، donc les intrants و les extrants. Les intrants، c'est le développement ديال la personne، connaissance، des études الى اخره. و les extrants شنو كيجيب؟ يجيب مثلا inventer، besoin créer، le mouvement vers ce qui est nouveau. Diminution de la rigidité الى اخره. هنا جا في الاخر، جا حط لينا satisfaction sur le plan religieux، حطها في niveau 5. Bon، هي كاينه في le niveau 2 وكاينه ربما في le niveau 1، mais هو دوا على la satisfaction ديالو هو la personne، كندوي على l'accomplissement، يعني انسان هو متعبد، يعني كيدير العمل ديال العبادة ديالو على اكمل وجه. ولكن بالنسبة للعباده، بالنسبة لنا مثلا حنا كمسلمين، راها ce sont des besoins de base. يقولوا هما اللي بغاو يقولوا، ولكن بالنسبة لينا besoins de base. الانسان اللي مسلم كيشوف راسو العبادة ديالو ماشي هكا، كيقول لك من الاحسن انسان يموت، لاش؟ Donc بالنسبة لينا هي besoin de base، besoin nécessaire. راه والعبادة عندنا على مراحل، كاينه شي وحده اللي غادي نخليوها مثلا في les besoins de base، وحدين اخرين مستوى ثاني، اخرى مستوى ثالث. مثلا الحج، ما الحج والزكاة على حسب الامكانيات، لكن بالنسبة للصلاة لا تسقط ولو تكون مريض، ولو الوضوء يسقط والصلاة ما تسقطش الا بالجنون، هذاك c'est autre chose. Donc علاش هو دوا على religieux، على la religion؟ هو c'est un Jew، يعني juif، وتنعرفوا les juifs مرتبطين بالدين ديالهم. على اي هذا bon، يعني حنا مسلمين مرتبطين اكثر بالدين ديالنا، هما تا هما مرتبطين بالدين ديالهم، ولكن هما اكثر ارتباطا من بالدين ديالهم من ناس اخرين. هذا علاش شاف بان la nécessité de faire introduire la religion في سميتو ال pyramide، ولو انه il avait l'introduit d'une manière شوية timide. Donc وغادي نكونوا بالتالي نهينا الموديل ديال ابراهام ماسلو. Donc بالنسبة on récapitule، كاين عندنا les besoins donc physiological، safety، belonging، esteem، self actualization. Donc هادو هما les besoins اللي كاينين. طبعا كاين بزاف ديال les critiques، ما بغيناش ندخلو في هاد، حاولنا ان ما ندخلوش في les détails بزاف، ولكن حاولنا غير نفسو شنو هما les besoins ديال كل ال catégories على قدر المستطاع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.